بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الاعتكاف هو لزوم المسجد للتفرغ للطاعة والعبادة، وعرفه بعض أهل العلم فقال: قطع العلائق عن الخلائق والتفرغ لخدمة الخالق. وقد اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم واعتكف نساؤه، فالاعتكاف في أصله سنة، فاعتكف صلى الله عليه وسلم في العشر الأول من شهر رمضان، ثم في العشر الوسطى، ثم في العشر الأخير، وذلك طلبا لالتماس ليلة القدر، ولأن العشر الأخير لها مزية وخصيصة ليست لما سواها، فينبغي للإنسان إذا نوى الاعتكاف ولزوم المسجد للطاعة أن يتفرغ لهذه العبادة، وأن يتجرد من كل أمور الدنيا، وأن يقبل على الله تبارك وتعالى، وأن لا يخرج من المسجد إلا لحاجة. ويستحب له أن يعتكف في مسجد تقام فيه الجمعة لئلا يكثر خروجه منها، فإن خرج بطل اعتكافه إذا كان خروجه لغير حاجة. كما ينبغي للمعتكف ألا يقرب النساء وأن يعتزلهن، لقول الله تبارك وتعالى: ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المساجد، وذلك لأن المعتكف متفرغ للعبادة ومقبل على الله تبارك وتعالى، والانشغال بأي أمر من أمور الدنيا يخرج هذه العبادة عن مقصودها. لذلك من السنة ألا يكثر من الخروج إلا لحاجة، إلا إذا اشترط قبل أن يدخل المعتكف. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.